السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى احسن احال ان شاء الله. اليوم جبت لكم هذا الكنز من قلب مولاي بوسلهام. الدار كبيرة تبارك الله، عائلية، نالكرا اللي بغاتها بالايام اولا بالشهر، قريبه للبحر، جات في وسط الطبيعه، الدنيا غزاله تبارك الله. ما تخافوش على وليداتكم، ال chantier يعني جات محمية بزاف، وفيها تقريبا 7 د البيوت، يعني الناس العائلة ما عندكم مين تخافوا. تبارك الله الدار واسعة، واستناو وشوفوا الفيديو حتى الاخر، غتشوفوا الكنز والفن اللي في هذا الفيديو هذا. وتبارك الله فيها جوج البيوت، فيها جوج الحمامات ديالهم، واللي باقي عندهم جوج حمامات خارج البيوت. كوزينه تبارك الله كما كتشوفوا مجهزة من كل شيء، فيها الموطع في تحتفظ بالسيارة ديالك. يعني الدار تبارك الله كبيرة، بالباب ديالها كبيرة، ما عندك مين تخاف. انا دائما كنجوز العطلة ديالي تما. وبالنسبة للماكله، بغيتو يوجدوا لكم موالين الدار اللي تما، بغيتو كطيبوا في الكوزينة ديالكم تبارك الله فيها كلشي، فيها المجمر، فيها البوطه، فيها النبيره، فيها البرارد، فيها الماكينات، فيها تبارك الله اللي تشهيتيه هو في الكوزينة موجود. انا خليت لكم نمره السيد اللي مكلف، ها هي هنا في الفيديو، دخلوا تواصلوا معاه في الواتساب، عنده الواتساب، وسقسيو على الاثمنه، تسقسيو على الماكلة، تسقسيو على كل شيء، هو يعطيكم التفاصيل ويصيفط لكم حتى ubication الخريطة فين موجودة هذه الدار. يعني هي قريبا مولاي بوسلهام بالحق. بغيتي تدخلي ليها من الجهة ديال في كتقطعي بالفلوكه، هما كيجي موراك بالطوموبيل حتى نتما ويديكم. بغيتي تدور لها من الدوار، من واحد الدوار كدور لها بالطوموبيل وكتوصل الطوموبيل حتى الباب ديال الدار. واللي غيمشي لهاد البلاصة باش يجوز العطلة ديالو راه غيشكرني قسما بالله. والناس راه عائلتي وثقه، وكثر من ثقة، ما كانوش ثقة كاع ما ندير الفيديو في اليوتيوب واللوحو اللي غيشوفوه بزاف د الناس. وكنتمنى لكم عطله سعيدة. قلت لك بغيتو تشوف فصل الربيع، بغيتو تشوف الصيف، بغيتو في اي وقت، ديك البلاصة زوينة بزاف. واللي بغى ي déconnecter من الصوت ديال الطوموبيلات ومن بزاف د الحاجات يمشي لتما يرتاح. الصراحة ملي كنبغي نرتاح كنمشي ندي وليداتي لتما وكنمشي نرتاح. وهنا في الفيديو منزله لكم الفطورات والرفايس واللي بغيتوها واللي تشهيتو، الطواجن ديال الحوت اللي بغيتو، حيت مولاي بوسلهام كما كتعرفوا معروفة بالحوت. واي حاجة بغيتوها تواصلوا مع السيد هو يوجدها لكم. ونخلي لكم مع الكمال الفيديو، كنتمنى يعجبكم. ما تنساوناش like وتعليق، وواحد السلام عليكم. والسطح. Non.